لا يجي هنا، لا يجي رجاء. اخذهن، لا لا. اذا يريد خليه يجي يعني براحته. لا ابو عراق، تسلم تسلم ابو عراق. نكبر صورة تمجد دقيقة. تعال ابو عطوان، هلا بالكبير. يا الله. دائما انت قائد، دائما قائد. يا حبيبي، القيادة لك. مكنزي. يستاهل. لا والله. خلي مكنزي ياخذ الورد مالته. لا، يمكن هذا مو مكنزي. وينه وينه؟ ميمي. اه. لو كنت تجون. شلون تلوق لك مستعمر. تلوق لي، تسريحته تخبل. لو كنت تجون. ايه. ما نقول لكم ايش وقت نجي، مفاجأة نسويها. زين انت خابر، قول انت هو جيت. صوت يريد اسمه. شلون شي. انت جزاك. ها؟ خابرني على السنة الجاية. امجد. اه. سمجة وين صاير عاد؟ حلو، رايحة لك زر. صاير برونزي علاء. هو من زمان برونزي، امجد برونزي. لا اله الا الله. والله انا ما جامل، تعرف. امجد علاء، امجد عبالك قاعد بشرف. بلقاء. راح يبقى يضحك، يلا. عوفه. خليه يروح ليلى، يلا. عرف شلون راح ينزل من الدرج. نقرا. نقرا ميمي. ايه هاي. انت اذا ضحكت. هاوي. اه. عين عبيه. ايه. عين عبيه ما عاد. واحدة اشتغل. ايه. زين. تمام. شوف هسه سكت، ما راح يضحك، شوف هسه سكت. ايه ايه تمام. خوش، اشترى أنت سيارة. صح؟ شفتها؟ اشترى سيارة. شو اشتريت؟ هاي. هذا وين راح؟ هاي السيارة. ان شاء الله. يمكن خصفوه أمجد، يمكن خصفوه. وين راح؟ إذا كان أمجد. شوف شوف، يقول لي نزل ميمي، يلا. لا، خليه عادي. والله يلا. ما باي. ادري باي. شو. يلا، لا تكذب. لا، باي باي، والله راح اروح ذا. لا، الشاق الشاق. تعال امجد. على صدق. الشاب. يقولون غني. ها، اصعد امجد، شلون ما تقول لي شلون بالقوة؟ احمد الله، بالقوة صعدناك. امجد. انا صايم اليوم. الحمد لله، انت صايم؟ لا. احنا سفر. بس فهمونا امجد شلون صار. ايه هذا امجد، ايه ها، تعال امجد، وين رحت؟ ما تقول لي وين رحت؟ اه. وين رحت؟ شو الخطة؟ معاش واحدة طلع. امجد ما صايم ها؟ لا، باكر ان شاء الله. ان شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله امجد. حبيبي مهند. ميمو ما صايم، واحد راح يلعب بيها، ما صايم. واحدة ما إيه. جاي يعني. ها؟ هاي. سكت. هاي. سكت. الو. سكت. هذه الشاشة ونزلها معود. هذه. لا، مو انت شو عليك؟ هذا اللي راح يلعب واحد بيه. اطلع اطلع. لا، ها شوف هسه ما تضحك، تظل أطلع؟ تضحك. من نحكي الجد تضوج. هسه اطلع. لا. أطلع؟ ابقى لا. لا، احكي عدل ها. يلا. ها؟ ماشي حبيبي، حبيبي هنود. لا، احكي عدل، احكي عدل. اضحك اضحك براحتك. انا كيف على امجد هسه بس طايحت لك شلون يباوع. امجد، شوف وين انت والله، دير الكاميرا. ليش ما تفتح الكاميرا مهند مهند مهند؟ خاف ينحسد. ها. خاف ينحسد. علاء. ها ها كابتن. آه. دقيقة. ايه، انا مكبر صوته، تعبان. عليه ما تعبان ولا لا؟ هذا تعبان. إيه. والله. على ها. على تعبان. ايه، واحدة عم انت علي من مكانك، ما تقول لي تعال تعال، انت هنا روح ترجع مكانك. تعال تعال زين. تعال، والله قبلتني. صعد لنا ابو عراق بالله، خلينا نشوف شنو وضعه. ابو عراق، تقدر تصعد لنا رحمة لوالديك؟ بس خلي علاء، لا، انت وامجد لعبوا. نلعب. ما هلا تمرنتوا؟ ايه امجد، هسه خلصنا، هسه انا جاي. ما تمرنتوا، لعبتوا؟ بس ابو عراق غريب. ايه. باوع، اذا ما تعدلون النت راح اسده منا للخمسة. تعدلين؟ بعد خلنا اقول لكم شغله. اقول لك. انا النت زين. مو زين. راح احسب لكم للخمسة اذا ما تعدلون النت. هذا امجد مكنك علي. انا النت ما زين، انا ساعد. ايه، هسه انت زين، هسه شوي وضعيتك زين. والله انت احكي. اذا ما تسمع صوت نزله. واحد، اثنين. هسه زين. ايه، هسه عادي عادي، هسه زين. اكو صوت، الو. على صعد ابو عراق. هسه امجد، تقدر توقف الصوت هذا الهواء؟ اذا صوت قوي هسه كل شيء. هو شو هو شو وقف؟ شنو الهوا؟ شو وقف؟ ادعي ادعي واكبر. ابو عراق، وينك؟ ايه، إذا وحدك. واحدة، يلا. رجع رجع امجد، رجع البطل. مدده. بس اقعد، قاعد تشرح، بس اقعد اقعد. ايه، ها، اقعد. مو دا ازرع. شنو تزرع؟ ازرع ورد على شهر رمضان. الله الله يبارك فيك يا امجد، والله ولد. حبيبي، الله يحفظك ان شاء الله. شوفهم الفيلا مالتك. ما عاد بالله، هي 50 متر. شوف، راح النت، راح اسده. اذا انتم ما عندكم نت. امجد. على. ليش سديتها؟ ما سديت، داير لك اياها، غير قلت دير لي اياها. ماك عم دير اياها، عم رجعها عليك، ماكو ظلمه. هسه. عمو ماكو، رجعها عليك. عم شنو؟ اريد اشوف. ايه، هاي رجع، عوفه، شفناها اللي ورا، شفناها. ما شاء الله، لا يحسدونك. مو مالتي. زرعت. هاي العزوز. صح، مو مالتي، مال نادي، مال نادي ترى. وين راح؟ ما بلكي ما الجوية على ايه الاربعاء.